Dans un repère orthonormé OIJ, on considère les points A à port coordonnées 2 et 7, et B à port coordonnées 1 et 2, et C à port coordonnées 0 et moins 3. Premièrement, petit a, déterminer les coordonnées des vecteurs A, B et BC. Petit b, en déduire que B est milieu du segment AC. Petit c, vérifie que la longueur AC égale 2 racines carrées de 26. Petit démontrer que le point M à port coordonnées 3 sur 2, 9 sur 2 est milieu du segment AB. Deuxièmement, petit a, montrer que l'équation réduite de la droite AB et Y égale 5x moins 3. Petit b, est-ce que le point N à port coordonnées 3, 12 appartient à la droite AB. Petit c, déterminer l'équation réduite de la droite dépassant par le point B à port coordonnées 1, 2 et perpendiculaire à la droite AB. Déterminer les coordonnées du vecteur A, B et B C. كما قلت لكم باش ما تلفوش سيروا لو بوين A مثلا في الوثائق ورقة الوثائق ديال مثلا X A Y A X B Y B X C Y C بدا ليا ب A B لو فيكتور A B. نبداو ببوتيت A. لو فيكتور A B A pour coordonnées. كنبداو دائما بالاكستريميتي دو فيكتور، بمعنى الطرف ديال المتجهه. راه ا هو الاصل ديال المتجهه ا بي، بي النقطه بي هي الطرف. كنبداو ببي. اذا كنديروا الاوفسول ديال النقطه بي اكس بي، دائما كتكتبوا الصيغه اكس بي مو اكس ا، راه كينقطوا عليها. ما تمشيش مباشره دير لو فيكتور ا بي وقد دير العدد، دير مثلا 1 ناقص 2. كتب الصيغه هي الاولى. عاد دير التعويض. راه في الامتحان الجهوي راه كاين سلم التنقيط، راه كيديروا 0.25 على الصيغه. اذا كتب الصيغه الاول اكس بي موان اكس ا y بي موان y ا. او من بعد هنا في هذا الطرف هنا في اليمين غادي نحسبوا لو فيكتور بي سي. معليش غادي نكملوا هنا ا بي اكس بي 1 اكس ا 2 y بي 2. شتي ملي حطيت انا y بي اكس بي من تحت الاعداد باش ما تلفوش في الامتحان، راه شي وحدين دغيا كيتلفوا. y ا 7. اذا لو فيكتور ا بي a pour coordonnées 1 moins 2 هي moins 1، 2 moins 7 هي 5. moins 5 pardon. x b moins x a y b moins y a إذا مزيان. ندوزو لو فيكتور بي سي. لو فيكتور بي سي a pour coordonnées عاوتاني تحت الصيغة x c moins x b y c moins y b. Alors BC A pour coordonnées XC c'est 0, XB c'est 1, alors 0 moins 1, YC c'est bien moins 3, moins YB c'est 2. Alors le vecteur BC A pour coordonnées 0 moins 1 هي moins 1, moins 3 moins 2 هي moins 5. كما تلاحظون درنا واحد القاعده في الدرس. الا كان عندكم دو فيكتور وعندهم نفس الاوفسول ونفس الاورتوب، راه الاوفسول ديال المتجهه ا بي كيساوي ناقص 1، الاوفسول ديال المتجهه بي سي كيساوي ناقص 1. اذا عندهم نفس الاوفسول ونفس الاورتوب. اذا شنو غادي نستنتج؟ غادي نستنتج بان لو فيكتور ا بي ايكال لو فيكتور بي سي. ها هو السؤال الثاني. لاحظوا جيدا، قال لك اون ديدوير كو بي اي ميليو دي سيغمون ا سي. غادي دير بوتي بي هنايا. on a, غادي تكتب on a le vecteur AB égale le vecteur BC بكل بساطة. عندنا النقطة B معاودة، إذا هذه النقطة اللي معاودة اللي هي B هي منتصف القطعة AC بكل بساطة. إلا بغيتي ندير لك الشكل ندير لك الشكل مثلا ها A ها B. هذا هو لو فيكتور B AB باردون AB إيكال BC. إذا النقطة C غادي تكون هنايا، بحيث المسافة BC هي المسافة AB وعندهم نفس الاتجاه ونفس المنحى. إذا AB كتساوي BC كتعني بأن المسافة AB هي المسافة BC كتعني بأن B هي منتصف القطعة AC. إذا بكل بساطة غادي تكتب on a le vecteur AB égale le vecteur BC. Donc le point B est milieu du segment AC.
Petit C vérifie que la longueur AC égale 2 racines carrées de 26. إذا قال لك تحقق أن AC كتساوي 2 جذر مربع 26. شنو غادي نديرو؟ غادي نحسبو حنا المسافة AC. غادير AC كتساوي لا راسين كاري ديال غتكتب الصيغة XC موان XA لو تو أو كاري زائد YC moins YA لوتو او كاري. نشوفوا الاول واش حسبنا بعدا لو فيكتور AC قبيله. نو ما حسبناش. لو كان مثلا حسبنا لو فيكتور AC هاد XC moins XA بلا ما تعوضوا غادي ديروا لابسيس دو فيكتور AC. حنا ما حسبناش لو فيكتور AC اصلا، اذا خصنا نعوضوا. غنفهمكم شي وحدين باش يفهموا. مثلا حنا حسبنا مثلا هنا لي كوردوني دو فيكتور AB وقال لك كالكولي لا لونغور AB. الا درتي لا لونغور AB غادي تاخذ الاوفسول ديال المتجهه AB ديال ناقص واحد ديال لا راسين كاري ديال ناقص واحد أس 2. جيد. وعاود ثاني ودير زائد ناقص 5 لكل أس 2. غتاخذ الاوفسول ديال المتجهه AB والاورتوب ديال المتجهه AB، حيت في المسافه كنديرو اكس بي موان اكس ا لو تو او كاري بلس y بي موان y ا لو تو او كاري. راه هذا العدد ناقص واحد راه هو اكس بي موان اكس ا، وهذا العدد ناقص 5 هو y بي ناقص y ا. ولكن حنا السي راه ما حسبناش. اذا اكس سي العدد صفر، اكس ا العدد 2 لو تو او كاري plus YC moins 3 moins YA c'est 7. Le tout au carré. نقادو شويه هاد لا راسي. اذا 0 moins 2 هي moins 2 moins 2 لو تو او كاري هي moins 2 فوا moins 2 كتعطينا 4. عدد سالب في عدد سالب ملي كيكون الأس عدد زوجي غيحيد ناقص. زائد ناقص 3 ناقص 7 هي ناقص 10. غنكتبهم بعد الحيدة. ناقص 10 لكل أس 2. الأس عدد زوجي حيد ناقص، إذا 10 أس 2 هي 100. إذا هي لا راسين ديال 4 زائد 100 هي لا راسين كاري ديال 104. ودابا شوفوا معايا مزيان، راه طالبين منك تبين بأن AC كتساوي 2 جذر مربع 26 وحنا لقينا لا راسين كاري ديال 104. غنوريكم واحد لا تكنيك واحد لاستيس باش بقى تستعملوها. ها هي هذيك شنو قالوا لنا، حنا بغينا نبينوا جوج جذر مربع 26 حنا لقينا لا راسين ديال 104. انت ما عارف واش هاد 104 واش فيها مربع كامل ولا ما عارفش. شوف انت شنو قالوا لك تبين بين جوج جذر مربع 26. هاد جوج دير ليها لو كاري ديالها هي جوج او كاري ياك، ولكن دخلها في الجذر، دخلها مع 26 ولكن في عمليه الضرب. دير ليها لو كاري ديالها ودخلها مع هالعدد 26 داخل جذر مربع، ولكن غدير جوج او كاري فيه مضروب. هاد جوج او كاري شحال كتساوي؟ هي 4. اذا هي 4 في 26. ودابا انت هاد لا راسين ديال 104 اجي ليهم بالمقلوب. لقيتي لي الطريقه، لقيتي لي هكذا مشيتي هكا واجي ليهم بالمقلوب. انت بدا من هنا وطلع دير ليهم لا راسين ديال 4 فوا 26. جيد. ايكال لا راسين ديال 2 او كاري، ولا بغيتي دير مباشره ومن بعد دير ليهم لا راسين ديال 4 هكذا فوا لا راسين ديال 26 اللي كتساوي لا راسين ديال 4 هي جوج راسين 26. ولا بغيتي دير لا راسين ديال 2 او كاري كما درت هنايا ما كاين حتى اشكال. اذا فوالا بينا بان لا لونغور AC ايكال 2 راسين كاري 26. Peut-il démontrer que M a pour coordonnées 3 sur 2, 9 sur 2 et milieu du segment AB. قال لك بين أن النقطة M ذات الإحداثية 3 على 2 9 على 2 هي منتصف القطعة AB. إذا شنو هي الطريقة؟ يلا شكون يقول لي الطريقة باش نبين بأن النقطة M هي منتصف القطعة AB؟ أنا عندي القطعة AB هي هذه المنتصف مثلا، وبغيت نبين انا هاد ام منتصف
شنو غادي ندير؟ يلا جاوبوا. نحسبوا المليو. جيد. رائع. جيد. اذا اش غادي دير؟ غادي تحسب لي احداثيات منتصف القطعه ا بي. شنو هما احداثيات منتصف القطعه ا بي؟ هما اكس ا، الافصل هو اكس ا زائد اكس بي سور 2، والاورتو هو ايكغيك ا زائد ايكغيك بي سور 2. الى لقينا اكس ا زائد اكس بي سور 2 كيساوي لنا اكس ام، ولقينا ايكغيك ا زائد ايكغيك بي سور 2 كيساوي لنا ايكغيك ام، راه فيه باين بان هاد النقطة الإحداثيات ديالها، النقطة ام هي منتصف القطعة ا بي. إذا إكس ا زائد إكس بي على 2، إكس ا زائد إكس بي، إذا 2 زائد 1 على 2 اللي كتعطيك 3 على 2. ها هو طلعتي لابسيس دي بوان ام، ايوا دير ليه تساوي إكس ام مباشرة. عاود تاني دير إيكغيك ا زائد إيكغيك بي سور 2 égal y a 7 yb 2 sur 2. ايوا طلعتي انت 9 على 2 اللي هي لوردوني دو بوان ام. اذا في التالي غادي تقول راه هاد اكس ا اكس زائد اكس بي على 2 راه هو الاوفسور ديال لو سيغمون ا بي. اذا في التالي غادي تقول دونك ام a pour coordonnées 3 sur 2, 9 sur 2 et milieu du segment AB. Montrer que l'équation réduite de la droite AB est y égale 5x moins 3. هنا قال لك بين. إذا بين شنو غادي دير؟ On va calculer la pente de la droite AB et l'ordonnée à l'origine de la droite AB. أول حاجة نضع المستقيم AB في المعادلة y تساوي ax زائد b. On va calculer la pente A et on va calculer aussi l'origine B. l'ordonnée à l'origine معذرة. إذا la pente A شحال كتساوي؟ راه خدامين في المستقيم AB فيه النقط A و B. بدا ب B ولا ب A اللي بغيتي. إذا y B موان y A. بديت بي في المقام اوسي غادي نحتار نبدا ببي اكس بي موان اكس ا بكل بساطه. ايكغيك بي 2 ايكغيك ا 7 سور اكس بي سي 1 موان 2 اللي غادي تعطيلك 2 موان 7 سي موان 5، 1 موان 2 هي موان زان. عدد سالب على عدد سالب هو عدد موجب، حيد عليا ناقص بقات لك 5. إذا في التالي غادي تكتب دونك لا droite AB a pour équation y égale, on a dit la pente c'est le nombre 5, alors 5x plus b. ودابا نحسب لوردوني à l'origine. إما نعوض إحداثية النقطة A أو إحداثية النقطة B في هاد المعادلة اللي فيها لا بونت، اللي لقينا فيها لا بونت. إذا غادي نذكرو نقولو أون مثلا، إما نديرو A ولا B اللي بغينا. نقولو مثلا حنا B أون B a pour coordonnées 1 2 appartient à la droite AB. alors شنو y b غادي نجيو نحيدو y نديرو y b. alors y b égale 5xb plus b. اذا ودابا نحيدو y b نديرو في بلاصتو لوردوني دي بوين بي اللي هو العدد 2. 5xb نحيدو x b نديرو في بلاصتو 1 زائد b. اذا العدد b شحال كيساوي؟ 5 في 1 هي 5. 5 نردوها للطرف الايسر تولي ناقص 5. اذا 2 ناقص 5. اذا بكل بساطه العدد بي اللي هو لوردوني على لوريجين كيساوي ناقص 3. هو هذاك اللي لقينا اللي كاين في التمرين. اذا في التالي غادي تكتب دونك لا droite AB a pour équation y égale
5x moins 3. Voilà, بينا بأن المعادلة on a bien montré que l'équation réduite de la droite AB est y égale 5x moins 3. بالنسبه لحساب لوردوني الوريجين بي غتستعملوا غير واحد النقطه، اما تاخذ احداثيه ديال النقطه ا ولا احداثيه النقطه بي باش تلقى لوردوني الوريجين. بالنسبه للسؤال سي فري كو y a moins y b sur x a moins x b، بالنسبه لو كالكول دو لا بونت كما قلت لكم في الدرس تبدا بالنقطه اللي بغيتي. بديتي بي دير y b moins y a sur x b moins x a تختار. بغيتي تبدا بالنقطه a بدا بالنقطه a دير y a moins y b. لاحظوا جيدا غنكتبها لكم هنايا y b moins y a sur x b moins x a راه كتساوي هي y a moins y b sur متساويين كيف x a moins x b. كتعرفوا علاش؟ راه بحال هذاك الشيء اللي قريتو في الثانيه اعدادي. غنضربوا البسط، هذا البسط في العدد ناقص واحد والمقام نضربوه في ناقص واحد. شنو غيتبدلوا؟ الا ضربنا البسط في ناقص واحد y بي غتولي ناقص y بي، ناقص y ا غتولي y ا، اذا y ا ناقص y بي. المقام x بي ناقص x ا نضربوها في ناقص واحد غيتبدلوا غتولي x ا ناقص x بي. اذا هذه راه متساويه y بي ناقص y ا على x بي ناقص x ا راه كتساوي y ا ناقص y بي sur x ا moins x بي. السؤال باء est-ce que le point N a pour coordonnée 3 12 appartient à la droite AB. قال لك هل هنا، قال لك هل ماشي هذا سؤال واش زعما باللغه بالعربيه الدارجه واش النقطه ان كتنتمي لضروات ا بي. اش غندير؟ انا عارف ليكواسيون ريدويت دو لا دروات ا بي. اون لا دروات ا بي ا بور ايكواسيون y ايكال 5x - 3. اش غادي ندير؟ غادي نمشي للطرف الايمن ديال المعادله المختصره ديال لا دروات ا بي، غادي نعوض الاوفسول بالاوفسول ديال النقطه ان. الا لقيت في التالي الاورتو غادي نستنتج بان النقطه ان كتنتمي لضغوط ا بي. بمعنى اخر الى الاحداثيات ديال النقطه ان تحقق المعادله المختصره للمستقيم ا بي فان النقطه ان كتنتمي لهذا المستقيم. اذا كانوا الاحداثيات ديال النقطه ان لا تحقق المعادله المختصره للمستقيم ا بي فهذا يعني ان النقطه ان لا تنتمي الى المستقيم ا بي. Qu'est-ce qu'on va faire? On va remplacer les coordonnées du point N dans l'équation réduite de la droite AB pour vérifier si les coordonnées du point N vérifient l'équation. Si les coordonnées du point N vérifient l'équation réduite de la droite AB, cela veut dire que le point N appartient à la droite AB. Sinon, le point N n'appartient pas à la droite AB. إذا بكل بساطة غادي نكتبوا on غادي نديرو 5xn moins 3 ودابا نحيدو xn نديرو الافصول ديال النقطه n. اذا 5 فوا xn يعني فوا 3 moins 3. 5 فوا 3 هي 15 ناقص 3 و 15 ناقص 3 15 moins 3 ايكال 12. و 12 شنو هو؟ لاحظوا جيدا لقينا بانه هو نيت الاورتو لوردوني دي بوين ان. ايوا ديما كتب y n ودابا في التالي كتب الوغ هكذا. الوغ لو بوين ان ا بور كوردوني 3 12 ابارتيان هكذا، ولا بغيتي تكتبها لغويا كتبها ابارتيان على دغوط ا بي. من دابا الفوق بقى تولفوا تبقى تكتبوا بالرموز هكذا، حيت علاش كتمشيو للثانويه كتبوا بالرموز بلا ما تبقى تصدعوا راسكم بقى تكتبوا الجمل بزاف. Déterminer l'équation réduite de la droite dépassant par le point B est perpendiculaire à la droite AB. قال لك حدد المعادله المختصره للمستقيم دي المار من النقطه B ذات الاحداثيات 1 2 والعمودي على المستقيم AB. اذا المستقيم دي راه عمودي على المستقيم AB. اذا عندنا التعامد شنو المعنى ديالو؟ بان لو برودوي ديال لابون ديال لا دروات دي اي لابون دو لا دروات AB كتساوي ناقص 1. اذا نذكروا الاول قلنا لا دروات AB راه كنعرفوا المعادله المختصره ديال لا دروات ا بي اللي هي y كتساوي 5x ناقص 3. ونضع بالنسبه لا دروات دي ما عارفينش لا دروات دي ا بور ايكواسيون y ايكال a x بلس b
لا دغوات دي اي بيربونديكولير على دغوات ا بي. شنو المعنى؟ المعنى بان لا بونت ديال لا دغوات ا بي مضروب في لا بونت ديال لا دغوات دي، بمعنى ان ا في 5 كتساوي شحال؟ كتساوي ناقص 1. اذا بكل بساطه ا في 5 كتساوي ناقص 1 كتعني بان ا كيساوي شحال؟ كيساوي راه نقسموا طرفي المتساويه على العدد 5، اذا ناقص 1 على 5. اذا تجي هنايا تكتب دونك لا دغوات دي ا بور ايكواسيون y ايكال، غادي نحيد ا وندير في بلاصتو ناقص 1 على 5، ناقص 1 على 5 اكس زائد بي. ودابا بغيت نطلع انا لوردوني الوريجين هو العدد بي. اش غندير؟ راه عندنا لا دغوات دي باس بار لو بوين بي دو كوردوني 1 2. غنقول اون بي a pour coordonnées 1 2 appartient à la droite D. alors غادي نعوض احداثيات النقطه بي في هذه المعادله ديال لا دغوات دي اللي فيها لا بونت. اذا y بي كتساوي ناقص 1 على 5 اكس بي زائد بي. اذا بكل بساطه y بي هو العدد 2 ناقص 1 على 5 فوا اكس بي سي 1 بلس بي. اذا نحاول ما امكن نكتب هنايا باسكو اون نا با ديسباس. الوغ موان 1 سور 5 فوا 1 سي موان 1 سور 5، وهاد موان 1 سور 5 نردوها للطرف الايسر غتولي زائد 1 على 5. اذا بي شحال كيساوي؟ كتساوي 2 زائد 1 على 5. اذا بكل بساطه اذا بي شحال كيساوي؟ 2 زائد 1 على 5 هي 2 في 5 10، 10 زائد 1 هي 11 على 5. إذا في التالي تكتب دونك لا دغوات دي A pour équation y égale on a dit moins 1 sur 5x plus العدد بي هو لوردوني الوريجي هو العدد 11 على 5. هذه هي ليكواسيون ريدويت ديال لا دغوات دي.